الحين عندي توصيل كهرباء سالب وموجب. استخدم هذا الغلاف البلاستيكي. اسوي اثنين. هذين الاثنين دائما نخليهم بعدات بهالطريقة، اساس انه لو مثلا سخن او سوى حرارة اساس انه يكون ما يشوه. يعني انا افضل حتى قبل اخليه تيب احسن. الثاني الحين لفيت بهالطريقة. ها طبعا هنا الموجب الوصلة بتكون هنا، وهذه السالب وصلته هنا بعيدة، يعني بعيدة عن بعض. فوق هذا حطيت تيب، يعني بسحب هذا المطاط اساس انه يحشر، بعدين بحرقه. تابعوني.